هالمرة مو بس شواربه زينهن، هالمرة شواربه ولحيته زينهن سويه. ملك التوقعات، ملك ماكينة الحلاقة التي لم تلامس شاربه ولا لحيته بعد كل مرة يراهن على حلاقتهما. نعم يا سادة، إنه الشاب البرشلوني وسام رائد، ملك التوقعات، صانع المحتوى الرياضي الذي تنبأ بفوز برشلونة على ريال مدريد. يعني نقدر نقول وسام رائد ليلى عبد اللطيف مالتنا، أبو علي الشيباني. أو النوب قبل هاي اتوقع فوز البحرين على عمان وفوز السعودية والبحرين على العراق. هالمرة مو بس شواربه زينهن، هالمرة شواربه ولحيته زينهن سويه. ابلع ابلع لك مدريدي، ولا صوت. من البارحة قلت لكم البرشا راح تفوز والريال تخسر. عمي من هسه اقول لكم، وهاي قدام الجميع اخذوها مني، منتخبنا باكر ما راح يفوز على السعودية. مثل ما قلت لكم مباراتنا ويا البحرين المنتخبنا الوطني راح يخسر وخسر. باكر البحرين تفوز وعمان تخسر. اتشب لك اتشب، اذا انا ابلصها النوبة اللي يتحداني بالتوقعات.